مملوكش حاجة غير إن أقول لك هتبقى حسين. مملوكش حاجة غير إن أقول لك هتبقى حسين. كنت حاسس من كلامك إنها المرة الأخيرة. وما كنتش مصدق إن هبدأ بداية نهاية. كان التشابه اللي بينا صعب يشبه أي غيرنا. كنت حاسس إن الجاية لي الأسماء لي بسمتك الجميلة. وما جاش في بالي إن أصدق إنها المرة الأخيرة. ليه تخلي البعد واحد عاوز يحقق زعلنا؟ اتفاجئت من عينيك جاية تقول لي الحقيقة. كنت حاسس من جوابك إنها غير أي مرة. وإيديك بتبكي في سلامي عرقانة مليانة مية. كنت شايف كل حاجة منك بتقول لي الوداع. وصعب الدموع تبقى مني في اللحظة الأخيرة. أنت عارفة إنك أنت نقطة الضعف اللي فيا. كان لازم أقول لك كله خير والحياة هتبقى هي. خدت عهد إن أعمل كل حاجة هتقوليها. ما اقدرش اقول لك اي لا مهما كان تمنها فيها. لكن حقيقي مفيش روحين كانوا يشبهونا. ويا ست القدر والنصيب لو عاوزيننا فهيجيبونا. لكن ما اظنش هتيجي روح تشبه كيانك. مفيش راحه ممكن تزورني بعد اسمك. قلبي البريء لسه متعلق بضلك. كان طبيعينا ما كنتش حاسس اي طوله. كانت الغرابة ان كنت عاوزه يطول. ما كنتش حاسب لأي حاجة غير وجودك. دلوقتي وقتي بيحاسبني من بعدك. وفي لحظة واحدة حسيت بواحدة. هبقى بكذب لو حكيت عن عيوبك. هبقى اعمى لو اسيت من حضورك. تشهد حياتي على جمال لحظات زمانك. تشهد براءتك انك كنت الطفله اللي ليا. جايز مشيتي وقت ما كنت محتاج ظهورك. ساعات الدنيا بتقفل ببنها في وقت واحد. ساعات الظلم بيستنى الوقت المناسب ويجمع صحابه. مملكش حاجه غير إن أقول لك هتوحشيني هتوحشيني.